يوا نجيكم السلام عليكم. وعليكم السلام. المتحدث والمتكلم يعني عزرائيل، النسخة الأصلية شخصية، يعني صقار زلم ونسوان سوريا. ماشي يا بعد دقات قلبي، دقة دقة نجيكم على هذا الطيز ابن الطيز. ها يا بعد دقات قلبي، هسه اشوف هذا طالبني ايش من رقمك. ماشي شد ربط، انا جيت فتت على فيديوهات اريد اشوفه. تمام يا بعد قلبي، من سند على شد ما خرب عارف طيزين امهاتكم. اسمعوا شداته. شد ابن القحبة طقك بنال ولعن ابوك لابو حتى سماك ابو سند، واخلي بكس سمك عير لعن ابوك لابو الهند، واطقك بنال واخلي بكس سمك مجند. كمل. اسمعوا وياي، خلينا نشوف شداته. ابو سند وهند، سند وهند، بالله زلنا خلينا ناخذ هذين المفردين. والله سمعوا وياي. عاد وراي جيب خنارة. اسمع شداته، اسمع شداته. لا طقك بنال اخلي عيره على كس امك لعن ابوك لابو الشد، واطقك بنال انت والحشد، واخلي بكس امك راشد. كمل. انا ابوك لابو الشد، انا على ابوك لابو الشد شد شد. شوف من هند على سند على شد وراشد. هو هيك الربط، هذا الربط صار خرب الربط. تيل بسوريا. ماشي، انا ما احكي حكام. تمام، يلا سير شواد علوش سبع المنبج خارط بالربط ويريد نشد وياه. تيل بسوريا سير شاو، انتهت الجلسة. هاي.